النهارده هنتأمل مع حضراتكم في إحدى معجزات الرب يسوع المسيح اللي عملها، وهي معجزة صغيرة ولكنها مليئة بالدروس الروحية. هي معجزة إسكات عاصفة البحر. هذه المعجزة موجودة في 3 أناجيل: إنجيل متى وإنجيل مرقس وإنجيل لوقا. أكتر واحد حطها بالتفصيل هو البشير مرقس. وهرى لحضراتكم بعض الأعداد من إنجيل متى وإنجيل مرقس، وأستسمحكم اللي يقدر يقف أثناء قراءة الكلمة يكون شيء جميل. إنجيل متى أصحاح 8 من عدد 24. ناخد بالنا من الأحداث لأن دي هتساعدنا نعرف بالظبط القصة ماشية إزاي. وإذا اضطراب عظيم قد حدث في البحر حتى غطت الأمواج السفينة، وكان هو نائما. هو مين؟ الرب يسوع المسيح كان نائما. فتقدم تلاميذه وأيقظوه قائلين: يا سيد، نجنا فإننا نهلك. فقال لهم: ما بالكم خائفين يا قليلي الإيمان؟ ثم قام وانتهر الرياح والبحر فصار هدوء عظيم. وفي إنجيل مرقس أصحاح 4 نفس القصة بس بالتفصيل شوية. وقال لهم في ذلك اليوم لما كان في المساء: لنجتز إلى العبر، يعني نعدي البحيرة ونروح الضفة الثانية. كويس. فصرفوا الجميع وأخذوه كما كان في السفينة، وكانت معه أيضا سفن أخرى صغيرة. فحدث نوء عظيم، فكانت الأمواج تضرب إلى السفينة حتى صارت تمتلئ، وكان هو الرب يسوع في المؤخر على وسادة نائما. فايقظوه وقالوا له: يا معلم، أما يهمك أننا نهلك؟ فقام وانتهر الريح وقال للبحر: اسكت، ابكم. فسكنت الريح وصار هدوء عظيم. وقال لهم نفس اللي قالوا زي متى: ما بالكم خائفين هكذا؟ كيف لا إيمان لكم؟ فخافوا خوفا عظيما وقالوا بعضهم لبعض: من هو هذا؟ فإن الريح أيضا والبحر يطيعنا. امين. امين. اتفضلوا. هناخد بسرعه جدا القصه التاريخيه في معجزه اسكات البحر. كان المسيح في مدينه كفر ناحوم يعلم ويشفي المرضى طول اليوم. ولما جاء المساء يقول الكتاب: تعب الرب يسوع فأمر تلاميذه أن نجتز إلى العبر الضفة الشرقية عشان يستريح. كان يسوع متعبا. ولما راحوا دخلوا السفينة، التلاميذ صرفوا الجموع اللي كانوا رايحين يتعلموا، وأخذوا الرب يسوع جوه السفينة. معاه مين؟ مع تلاميذه. أول ما ركب السفينة أو دخل السفينة يقول الكتاب إنه أخذ وسادة وراح في مؤخر السفينة ونام. وبعدين حصلت ريح شديدة قلبت السفينة يمينا ويسارا ويمينا ويسارا لغاية ما المية ابتدت تدخل إلى عمق السفينة. وبلغة البحر أول لما المية تدخل إلى السفينة معناها بداية غرق السفينة. دي الناحية التاريخية. بعدين المسيح أيقظوه، قالوا له: يا معلم، نجنا فإننا نهلك. ففي الحال قام الرب يسوع بكلمتين 2 للبحر بعد ما كان عنف رهيب
أصبح هدوء رهيب. كلمتين: اسكب، ابكم. فسكت البحر في الحال، وصار يقول الكتاب هدوء عظيم. دي القصة من الناحية التاريخية. في كلمة واحدة قالها المسيح للتلاميذ كان زعلان جدا منها: ما بالكم خائفين يا قليلي الإيمان. عايزين نشوف الناحية الروحية. ما بنهتمش كتير بالنواحي التاريخية. قبل ما نروح عايزين نعرف ايه هو بحر الجليل اللي فيه أحداث هذه المعجزة. بحر الجليل ليه 3 أسماء. يعرف ببحيرة طبرية، والإخوة اللي في سوريا واللي في الأردن طبعا يعرفوا أكتر. ويعرف إنه بحر أو بحيرة جسينارة، اللي هي نسبة إلى مدينة جسينارة. ويعرف إنه هو باسم بحر الجليل. هو عبارة عن بحيرة يصب فيها نهر الأردن. طول هذه البحيرة حوالي 20 كيلو متر، وعرض هذه البحيرة حوالي 10 كيلو متر، وهي منخفضة عن سطح الأرض، وتحيط بها جبال عالية من كل الأطراف. ويقال إن هذه البحيرة غير منتظمة، فجأة يحصل فيها نوء عظيم ورياح في السفينة. وهذا ما حدث مع الرب يسوع المسيح. كان الرب يسوع المسيح في غرب هذه البحيرة في مدينة كفر نحوم، اللي هي شهدت معظم معجزات الرب يسوع المسيح. ولما حل به تعب في المساء، أمر تلاميذه أن ياخدوا المركب ويعدوا البحر إلى الضفة الشرقية. أنا ما أعرفش بالظبط البلد اللي كان رايحها فين، لكن يقال إن هي بلد جرجسة وبيت صيدا. مش مهم الكلام ده كله. المهم إنه عبروا إلى الضفة الشرقية. المشهد زي ما قلت لحضراتكم إن موجود في 3 أناجيل: متى ومرقس ولوقا. عايزين نشوف ال3 أناجيل قالوا إيه على هذه المعجزات. متى وصف المشهد إنه حصل اضطراب عظيم قد حدث في البحر حتى غطت الأمواج السفينة. مرقس ادى شوية إسهاب في هذا الوصف، قال حدث نوح ريح عظيم فكانت الأمواج تضرب إلى السفينة حتى صارت تمتلئ، يعني السفينة مليانة مية. لوقا قال هو فيما هم سائرون نام. طب ازاي يا رب انت نايم والمية والأصوات والرياح؟ هذا هو إلهنا اللي هنشوفه دلوقتي. وكانوا يمتلئون ماء وصاروا في خطر. ال3 أناجيل أجمعوا إن السفينة كانت في خطر. طيب، عشان نقدر نعرف تفاصيل أكتر هنقسم نقاط صغيرة. النقطة الأولى: كيف ظهر عدم الإيمان عند التلاميذ؟ التلاميذ كان عندهمش إيمان كافي، عندهم قليل من الإيمان مع أنهم عاشوا مع الرب يسوع فترة طويلة، ولكن كان إيمانهم ضعيف. وعشان كان إيمانهم ضعيف خافوا. ودي أحد عواقب الخوف. خافوا. كان مفروض من التلاميذ ألا يخافوا. ليه؟ لسببين. السبب الأول لأن المسيح داخل السفينة. كيف أخاف ورب المجد موجود عندي في السفينة؟ ويقول الكتاب في سفر المزامير أصحاح 46 أن الله في وسطها فلن تتزعزع. وعايزين نطبق الكلام ده في حياتنا اليومية. إذا كان الله في وسط سفينة حياتك فأنت في أمان ولن
تتزعزع. آمين. ولكن للأسف التلاميذ خافوا. نمرة 2، كان المفروض التلاميذ لا يخافوا، لأن الرب يسوع أمر التلاميذ لنجتاز إلى العبر، وعد إنهم هيروحوا للعبر. وعندما يوعد الرب لا يسقط وعد واحد من وعوده. آمين. عندما يقول المسيح سيفعل. وده ناخدها برضه في حياتنا. الله وعدنا ووعدك في الكتاب المقدس بحاجات كتيرة جدا. قال في العالم سيكون لكم ضيق، ولكن شكرا للجزء الثاني من الآية، ولكن ثقوا. لازم نثق ان الرب يسوع المسيح سينجينا فلا نخاف. آمين. هللويا. حاجة عايزين نشوفها، ان الرب يسوع المسيح في حياته على الارض لم يعدنا بحياة سهلة، حياة كلها ورود. لا، قال لنا ان احنا نسير في الباب الضيق. قال لنا الرب يسوع في انجيل يوحنا زي ما قلنا، في العالم سيكون لكم ضيق ولكن ثقوا انا قد غلبت العالم. وعدنا الرب انه سيكون موجود معنا دائما. سؤال بيطرح نفسه اكيد ليكم، وانا اول واحد طرح هذا السؤال: لماذا يسمح الله برياح التجارب والمتاعب والضيقات والآلام في حياتنا وفي حياة السفينة؟ مين اللي كانوا موجودين في السفينة؟ ناس مؤمنين. كيف يسمح الله بهذه التجارب في مكان فيه ناس مؤمنين؟ لعدة أسباب، هناخد منهم سببين 2 فقط. يسمح الله بهذه التجارب أو سمح الله بتجارب في السفينة لكي يقوي إيمان التلاميذ. لولا حدوث هذه الحادثة أمام التلاميذ لم يكن يعرف التلاميذ أن الله له سلطان على الطبيعة، ولكن حدثت هذه المعجزة وعرف التلاميذ أن الله له سلطان على الرياح وعلى البحر. والبحر هنا يا أحبائي يمثل التجارب في الحياة. البحر دايما يرمز للتجارب، والرياح ترمز لرئيس سلطان الهواء اللي هو مين؟ إبليس. رئيس سلطان الهواء اللي بيدير هذا العالم هو إبليس، وهذا تمثل له الرياح. ولكن الرب يسوع عندما يريد أن يسكتهم بكلمة واحدة، هم الحقيقة كلمتين مش كلمة واحدة: اسكت، اركب، صار هدوء عظيم في البحر. يبقى النقطة الأولى ليقوي إيمان التلاميذ. النقطة الثانية ليظهر مجد الرب. عشان الله يظهر مجده لابد أن تحدث حاجات زي كده، وهذا ما يحدث في حياتنا يا أحبائي. نحن أيضا في الضيقات التي تصيبنا في عبورنا في هذا العالم المظلم المضطرب، فإن تهيجات العدو مهما اشتدت إنما تعد سبيلا ليظهر مجد الله في حياتنا وفي إنقاذنا. النقطة الثانية اللي عايز أتناقش فيها: المسيح كان نايم، والسفينة اللي على فكرة اللي جرب سفينة في وسط الرياح حاجة مرعبة، أنا شفتها مرة وأنا كمان. حاجة مخيفة. سفينة مية، رياح، إذا كانت الشراع تيجي يمين تيجي شمال، لا منقذ. كل هذا والرب يسوع المسيح نائم. لم يقم الرب يسوع من أصوات المياه ولا أصوات الرياح، ولكن قام من صوت صراخ التلاميذ له. أول قالوا له: يا معلم، استيقظ الرب يسوع. ولما استيقظ قبل ما يهدي البحر هدى التلاميذ، قال لهم: ما بالكم خائفين يا قليل الإيمان. الرب لم يوبخهم لأنهم أيقظوه، ولكن وبخهم
لأنهم استسلموا للخوف فأصابتهم الرعب. يعني خطيتهم كانت أنهم خافوا خوفا عظيما. ليه؟ بسبب قلة الإيمان. وقبل أن يوقف الخطر المسيح يعالج الخوف. الخوف شيء مرعب يا جماعة في حياتنا. أي واحد عنده خوف معلش يعرف أنه بعيد عن الرب. إذا كنت أنا مع الرب لا خوف لنا، لأن الله في وسطها فلن تتزعزع. يعني المسيح ادانا درس قوي جدا انه قبل ما يعالج العاصفة الخارجية بتاعت البحر عالج العاصفة الداخلية بتاعت التلاميذ، انه هداهم وقال لهم ما بالكم خائفين يا قليل الإيمان. تاني ارجع اقول التلاميذ اللي كانوا مع المسيح اختبروا المسيح، اكلوا معه وشربوا معه، وقبل القصة دي شوية معجزات كتيرة عملها الرب يسوع للتلاميذ، وشافوا كيف كان سلطان الرب يسوع على المرض وعلى الخوف وعلى الأرواح الشريرة. ولكن هم لأن إيمانهم كان ضعيفا لم يستطيع أن يقبلوا هذا الحدث. نوم الرب يسوع وقت هياج البحر. عايزين نتأمل في حياتنا اليومية. أحيانا كتيرة إحنا زي التلاميذ، الدنيا مقلوبة والرب نايم. الرب لا ينام، يقول الكتاب عنه لا ينعس ولا ينام حافظ إسرائيل. ودي نوم الرب يسوع بيحدثنا أو بيذكرنا بالأوقات التي نواجه نحن فيها خطر ولا نرى الرب يفعل شيئا لإنقاذنا، فنستسلم مثل التلاميذ ونقول إن الرب نائم ولا ينظر إلينا. وهذا غير حقيقي، لأن الله قال لنا في إنجيل متى ها أنا معكم امتى؟ كل الأيام إلى انقضاء إلى انقضاء الدهر. إذا الرب يسوع لا ينام، سامع، بدليل إن أصوات البحار لن توقظه. اللي أنقذه كلمة واحدة بالتلاميذ: يا معلم إننا نهلك. قام الرب يسوع المسيح. طيب الرب يسوع كان قاعد فين في السفينة؟ يقول الكتاب كان في المؤخر نائما. ما معنى كلمة مؤخر السفينة؟ اللي بيعرفوا كويس في البحر، مؤخر السفينة هو مركز قيادة السفينة، هو الربان اللي بيقعد، سواء السفينة ليها شراع أو موتورايز ليها مكنة، تلاقي القائد السفينة في مؤخر السفينة. هل أنت بتضع الرب يسوع المسيح في مؤخر حياتك في قيادة سفينة حياتك؟ إذا فعلت ذلك فأنت في أمان، طالما الرب يسوع بيسيطر على حياتك، هو قائد السفينة. إذا لكي يحفظ الرب سفينتك وينقلها من مجد إلى مجد لابد أن تجعل الرب يسوع هو قائد السفينة لك، وتريد أن تتبعه وتسير خلفه. نرجع بقى تاني للبحر. وقال للبحر اسكت ابكم. كلمتين. من هو الذي أهاج البحر؟ الشيطان، إبليس، صح؟ قال له ابكم اسكت. لو نرجع كم أصحاح في إنجيل مرقس نلاقي في واحد في كفر نحوم كان مجنونا. لما راح المسيح يزور كفر نحوم كان عليه روح شريرة شيطانية. أول لما شاف المسيح أنت أتيت لتهلكنا، عرف المسيح إن فيه روح شريرة. قال له كلمتين:
اخرس واخرج منه. فخرج الشيطان او الروح الشريرة في الحال. اذا الرب يسوع سيطر على البحر بكلمتين: اسكت ابكم، هدأ البحر. سيطر على المجنون: اخرس واخرج منه، فهدأ. اذا المسيح يسوع تحدث الى الروح الشريرة التي اهاجت البحر، وتحدث على الروح الشريرة التي سببت المجنون اللي في كفر النحوم، والمرتين كان في كلمتين: اسكت ابكم، اخرس واخرج منه، فهدأ في الحال. رفع الرب يسوع الشيطان من على البحر، ورفع الرب يسوع الشيطان من الرجل المجنون. طيب النقطة الثانية، هذه المعجزة هي معجزة ثلاثية، 3 معجزات في بعض. ازاي؟ أول حاجة، المعجزة الأولى تهدئة العاصفة الخارجية اللي هي ممثلة فين؟ في البحر وفي الريح. هداها الرب يسوع. النقطة الثانية، تهدئة العاصفة الداخلية اللي في التلاميذ، اللي هي ايه؟ الخوف. ما بالكم خائفين يا قليل الإيمان. هدأ الرب يسوع العاصفة الداخلية. المعجزة الثالثة مهمة جدا جدا جدا، التهدئة في الحال، وهذا ضد قانون البحار. فتذكروا حضراتكم تسونامي اللي حصلت من كام؟ 15 سنة أظن، شرق آسيا، إندونيسيا وتايلاند وسنغافورة والحاجات دي كلها. كانت أنا شفت المناطق دي على فكرة، مناطق مفتوحة. كانت يقال إن العاصفة، البحر ارتفع حوالي 10 متر، وكان يجرف معاه كل ما هو موجود، سفن وناس وسيارات في البحر. استمرت العاصفة دقائق أو ساعات، وبعدين بعد ساعة أو 2 هديت العاصفة شوية. بعد ما كانت 10 بقت 5، نزلت. وبعد فترة تانية كام ساعة نزلت. تاني يوم بقت خفيفة. القانون البحار يقول أن هدوء العاصفة يتدرج، ينزل تدريجيا، ولكن المسيح يسوع ما عندوش هذا الكلام. اسكت ابكم، هدأت العاصفة في الحال. ودي النقطة الثالثة في المعجزة، هدوء البحر في الحال وليس بالتدريج. النقطة الثانية، مرقس أثار نقطة مهمة جدا. التلاميذ في إنجيل متى يقول متى إنه قالوا له: يا معلم نجنا فإننا نهلك. لكن مرقس جاب نقطة تانية، كلمة قاسية شوية قالوها التلاميذ للمسيح: أما يهمك أننا نغرق؟ يعني بلغة الشعبية المصرية، يعني أنت مش همك إن إحنا نموت ونايم في آخر السفينة؟ هذا كلام التلاميذ القاسي. ده كله جه من نتيجة إيه؟ الخوف وعدم الإيمان. نرجع للتلاميذ ونقول لهم: لو كان الرب يسوع لا يهمنا هلكنا، ما الذي جعله يترك السماء وينزل إلى الأرض ويولد في مزود حقير مجهز للحيوانات؟ وما الذي أوصله إلى هذه البحيرة المضطربة؟ وما الذي أوجده في هذا العالم المليء بالأتعاب؟ وما الذي أوصله إلى الجلجثة وعلق على الصليب وتحمل أشد أنواع العذاب النفسي والجسدي من أجلنا؟ لو كان المسيح لا يهم هلاكنا ما كان يفعل هذا. لماذا صلب المسيح؟ لأنه بيحبنا. لماذا يحبنا؟ حد عنده إجابة؟ أنا ما عنديش إجابة. لو نسأل ليه المسيح حبنا، يقول الكتاب: لأنه هكذا أحب الله العالم حتى لا يهلك كل من يؤمن به. إذن المسيح جاء لعدم هلاكنا،
وليس لهلاكنا، زي ما الخوف سيطر على التلاميذ وقالوا للمسيح. آخر نقطة هنتأمل فيها النهاردة نقطة مهمة جدا وننتبه ليها. هل ينام الله وينعس؟ شيء عجيب. الله الذي قال عنه الكتاب في سفر المزامير: لا ينعس ولا ينام حافظ إسرائيل. كيف ينام الله وينعس؟ وهل ينام الله وينعس؟ نشرحها شوية. نرجع بقى للعهد القديم عشان نشرح النقطة دي، هنسيبها شوية. في العهد القديم الله خلق الإنسان بلا خطية، مظبوط؟ ولكن الإنسان ارتكب الخطية، فأصبح هناك عداوة بين الإنسان وبين السماء، بين الله وبين الإنسان. فلازم يجي شخص يصالح السماء مع الأرض. مين هذا الشخص؟ ينفع أجيب شخص من الدنيا من العالم؟ طبعا لا، لأن الجميع فسدوا وزاغوا وأواسهم مجد الله. ما ينفعش أجيب شخص خاطئ عشان يصالح الله معاه، فلازم يكون شخص بار. لا يوجد ولا واحد بار. فالله يا إما نطلع للسماء أصالح ربنا، يا إما الله يجي للأرض عشان يصالحنا، مظبوط؟ فأرسل الله ابنه. يقول الكتاب: وفي ملء الزمان، زي ما درسناها في الميلاد، أرسل الله ابنه مولودا من امرأة. أرسل الله ابنه يعني ابن الله، مولودا من امرأة يعني إنسان. يعني إذن الله أوجد نفسه على الأرض وهو صورة الله المتجسد. وعندما تجسد الرب وأصبح إنسان، هو الإله أصبح إنسان. وكان الله المتجسد فترة وجوده على الأرض حتى أنه ذهب إلى الصليب يظهر ضعفات الجسد الحقيقي. كان الرب في فترة وجوده على الأرض يجوع، وكان يعطش، وكان يتألم، وكان يتعب، وكان يغضب زينا وزيكم. هذا وجود الله على الأرض في الجسد. بمناسبة الكلمة دي هنبعد شوية عن الموضوع. في 3 حاجات ربنا شاركنا في كل حاجة طبعا ما عدا الخطية. كان يجوع ويعطش إلى آخره. في 3 حاجات لم يشاركنا الله فيها في الجسد. عارفين هي إيه؟ نمرة 1، لم يذكر الكتاب مطلقا أن الرب يسوع فترة وجوده على الأرض ضحك. لم يذكر الكتاب أن الرب يسوع ضحك مرة واحدة. ده معناه أنه هو كان متألم من كل الحياة اللي بيشوفها، مرضى وخرس وعرج وعليهم أرواح شريرة إلى آخره. دي نمرة 1، أنه لم يضحك. لم يذكر الكتاب المقدس مرة واحدة أن الرب يسوع المسيح مرض. لم يمرض الرب يسوع. كيف يمرض الطبيب الشافي؟ هو الطبيب الشافي. لم يمرض الرب يسوع المسيح. ولم يذكر الكتاب المقدس مرة واحدة أن الرب يسوع المسيح خاف. لم يذكر مطلقا أن الرب خاف ولا مرة في حياته. وبالمناسبة لم يذكر الكتاب المقدس أن الرب يسوع المسيح نام إلا في هذه المعجزة. إذن الرب يسوع المسيح له طبيعة لاهوتية وطبيعة ناسوتية. يجب أن نميز بين اللاهوت والناسوت ولا نفصل بينهما. تاني، يعني دي نقطة حساسة جدا. نميز بين اللاهوت والناسوت ولا نفصل بينهما، لأن اللاهوت متحد مع الناسوت ولم يفارقه لحظة واحدة ولا طرفة عين. اللاهوت مع الناسوت متحدين في شخص يسوع المسيح. عايزين نفسر ما معنى أميز ولا نفصل. ما معنى أميز باللاهوت؟
عن الناسوت ولا افصل اللاهوت على الناسوت. هناخد بعض الامثله سريعه جدا في الدقائق اللي فاضله لنا. المسيح يسوع جرب من ابليس في البريه، مظبوط؟ قعد 40 يوما و40 ليله صائما، ويقول الكتاب وجاع اخيرا. طيب الذي جاع في البريه هو الرب يسوع الإنسان الكامل الذي يجوع مثلي ومثلكم، ولكن الذي أشبع 5000 نسمة ما عدا النساء والأطفال ب5 خبزات وسمكتين هو الرب يسوع الإله الكامل، لأنه من يستطيع أن يشبع هذه الجموع بكسرتين خبز؟ إذا الرب يسوع هو الإله وهو الإنسان. مثال آخر، الرب يسوع تقابل مع المرأة السامرية فين؟ عند بئر يعقوب. يقول الكتاب فتعب الرب يسوع وجلس عند بئر يعقوب. وبعدين جت المرأة السامرية. الذي جلس عند بئر يعقوب وقال للمرأة السامرية أعطني لأشرب هو الرب يسوع المسيح الإنسان الكامل الذي يتعب مثلي ومثلك. ولكن الذي قام بعدها بلحظات وقال للمرأة السامرية لو كنت تعلمين عطية الله ومن هو الذي يطلب منك أن تعطيه ماء ليشرب لطلبت أنت منه أن يعطيك ماء حي. الذي قال هذه الكلمات هو الرب يسوع المسيح الإله الكامل، لأن من يستطيع أن يعطي ماء حيا إلا الله وحده. إذا الرب يسوع هنا هو الإله وهو الإنسان. مثال آخر، لعازر أخو مريم ومرثا مات وكان المسيح يحبه جدا، وقالوا له لو كنت ها هنا ما مات أخي، وراحوا للقبر. يقول الكتاب فبكى يسوع، مظبوط؟ الذي بكى عند قبر لعازر هو الرب يسوع المسيح الإنسان الكامل، لأنه كان فقط شخص عزيز عليه. ولكن الذي نادى على لعازر وقال له لعازر هلم خارجا، فقام لعازر من الموت مقيد ورأى للحياة. الذي قال هذه الكلمات هو الرب يسوع المسيح الإله الكامل، لأن من يستطيع أن يقيم الموتى إلا الله وحده. وفي قصتنا في هذا الصباح الذي نام في السفينة هو الرب يسوع الإنسان الكامل المتعب زي ما أنا بتعب وحضراتكم بتتعبوا، ولكن الذي قام وانتهر الريح وقال للبحر اسكت ابكم فصار هدوء عظيم هو الرب يسوع المسيح الإله الكامل. إذا أحبائي المسيح هو الله وهو إنسان. ناسوت ظهر عندما نام في السفينة، ولاهوت ظهر عندما انتهر الريح. وتاني يجب أن نفرق يجب أن نميز بين اللاهوت والناسوت، ولا نفصل أو نفرق بينهما، لأن لاهوت المسيح متحد مع ناسوت المسيح في شخص الرب يسوع المسيح. أحبائي سؤال لنا في نهاية الكلام، هل في عواصف في حياتك؟ هل في تجارب؟ في أمراض؟ في ضيقات؟ في أتعاب؟ في مشاكل؟ في تحيرات؟ هل بحر الحياة بتاعك مليء بالمتاعب؟ في حد يقدر يقول أنا حياتي بلا متاعب أو بلا أمراض؟ أو في حد؟ ماذا تفعل عندما يكون حياتك فيها متاعب؟ 3 حاجات صغيرين جدا زي ما فعل الرب يسوع. نمرة 1، خد الرب يسوع
داخل حياتك، داخل سفينتك. سلمه قيادة حياتك، وما دام هتسلمه قيادة حياتك سينشلك من أي مشكلة. نمرة 2، اصرخ إلى الرب يسوع كما صرخ التلاميذ: يا معلم نجنا فإننا نهلك. واحد يسأل الله: طب ما الرب يسوع عارف ان انا عندي مشاكل، وإيليا عنده مشاكل، وانت عندك، كلنا عارفين مشاكل. لا، الرب يسوع عايز يسمع مننا. قال لنا ايه؟ اطلبوا تجدوا. اطلبوا. هو عارف ان احنا عايزين ومرضى وتعبانين ومعناش اموال كتيره و الى اخره، ولكن المسيح اطلبوا تجدوا. اذا نمره 2، اصرخ الى الرب يسوع، قل له احنا بنهلك، وسينشلك الرب يسوع كما نشل بطرس لما مشي على الميه وضعف ايمانه وابتدى يغرق. قال له: يا رب نجني. شد الرب يسوع من الميه وسينجيك. نمره 3، اذا تاخر الرب يسوع في استجابه طلبك، اوعى تفتكر انه نام. المسيح لا ينام. المسيح يقال عنه النائم الذي لا ينام. هو نام بالجسد، لكن بمجرد ما انت تقول له نجينا زي التلاميذ هينتفض ويقوم. في قصه صغيره قوي جدا، اللي راح مصر عندنا زمان كانوا لما يستعملوا القطارات، قطر. دلوقتي القطر كله مكيف يمشي على سرعه 120 كيلو ولا اكتر، وقاعد في الكابينه ولا سامع حاجه. زمان كان قطارات الصعيد بياخدوا فيها 15 ساعه 14 ساعه، الشبابيك مفتوحه عشان الحر، اصوات رهيبه، كل الناس نايمه، كل الناس اللي في القطار نايمين. واحد قال قصه جميله، قال لما بتكون واحده ست معاها طفلها، شايله الطفل، هي نايمه والطفل نايم، من كتر اصوات الهواء ولا تسمع. لو انت جالس جنب واحد وعايز تكلمه بالاشاره، انا مش هسمع. يقولوا ان اذا الطفل صرخ صرخه صغيره جعان، الام بتقوم وسمعت هذا الصراخ الضعيف ولم تستيقظ من اصوات البحر القطار ولا الكلام. ليه؟ لأنه هذا هو ابنها. هذا ما فعله الرب يسوع المسيح مع التلاميذ. هللويا. البحر شايل والقلاع ولو نشوف في صورة صغيرة كده نتخيل المنظر، سفينة بتغرق في المية ومليانة والرب نايم ولا سامع حاجة. كلمة واحدة: يا معلم إننا نهلك. قام الرب يسوع المسيح وانتهر البحر. آمين. يا ريت في حياتنا كلنا اللي عنده مشاكل يحط المسيح في السفينة. نمرة 2، يصرخ إلى المسيح. نمرة 3، يعرف أن المسيح النائم الذي لا ينام. وهيجي إبليس في حياتك وحياتي يقول لك: لا أنت ما تقدرش، لأن أصوات السفن صعبة عليك. نعم، نحن نعلم كلنا أن العالم فيه مشاكل قوية جدا وصعبة جدا وأمواج مرتفعة جدا، ولكن نثق ونؤمن أن الذي فينا أعظم من الذي في العالم. يا ريت نسلم حياتنا كلها للرب، اللي موجودة في سفر المزامير أصحاح 93: من أصوات مياه كثيرة، من غمار مياه البحر، الرب في العلا أخضر. كل ما يقابلك مشكلة تذكر الرب في العلا أخضر. يقابلك أمراض، الرب في العلا أخضر. يا ريت كلنا نقول بصوت واحد هذه الآية مع بعض: من أصوات مياه كثيرة، من أمواج بحر، الرب في العلا أقدر. أمين. آمين. هللويا. يا بلا